السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير ويلقاكم هذا الفيديو باحسن احوال ان شاء الله. اليوم نهار جديد، فيديو جديد ان شاء الله. غادي ندير معكم الكغاتان بالخضره، كتجي صراحة واعرة بزاف وصحية زوينة. يعني الخضرة اللي عنده وليدات ما كياكلوش ليها الخضرة، بحال وليداتي انا، بحال خيزو، بحال ال courgette، بحال الكروم، بحال الفلفله، بحال الجلبانه، ما كياكلوش ليا من غير البطاطا بوحديتها. بهاد الطريقة كياكلوا ليا الخضرة مرة بعدا جوج مرات في الاسبوع، كياكلوا ليا الخضرة بهاد الطريقة. عزيز عليهم الكغاتان وما كيقشعوش ديك الخضرة واش كاينه في الكغاتان. كنطيبها مزيان حتى ما كتبانش، كتجي صراحة زوينة. هنايا كنحتاج واحد البصله، واحد courgette، واحد الخيزو، وواحد البطاطا، وواحد مطيشه، وشوية ديال الكروم. المهم الخضرة كتشوفوا عليها حسب المتوفر عندكم. الفلفله انا كندير الفلفله، كندير الجلبانه، كندير اي خضرة كاينه عندي، يعني اي خضرة تقدروا تستعملوها. هنايا البنات كنقطعوا ديك البصله قطع اطراف صغار، كنقرضوها مزيان مزيان. من بعد كنهزو شوية ديال الصدر ديال الدجاج حتى هو كنقطعو طريفات صغار. انا الدجاج ما كياكلوش ليا في الطاجين، الصدر ديال الدجاج ما كياكلوش ليا في الطاجين، لذلك كنغسلو كنقيه وكن نديرو بوحدو، كنهزو كندير به بحال هكا الكغاتان، ولا بحال سي كندير ليهم بحال شي طاكوس ولا هذا السندويشات صغار الا بغاو يمشيو للمدرسة. ما كياكلوش، ما كيتكالش داك الصدر في الطاجين، داكشي علاش كندير ليه ديك الطريقة. هنايا البنات حكيت جوج دروسه ديال الثومه، ها هو الصدر كما كتشوفوا، خرجته من الفريغو وهو مغسول اصلا، غير كنخليه حتى كيذوب وكنستعملو كنقيه. هنايا من بعد كنقطعو قطع صغيرة بزاف، ومن بعد كنزيدو على البصله والثومه. من بعد كندير شوية الربيع اللي جبدته من الفريغو. هنايا كندير العطريه اللي فيها شوية التحميره، شوية الخرقوم، شوية السكنجبير، شوية الملح، شوية البزار، المهم العطريه اللي كتعرفوها. من بعد كنحركوها، من بعد كنقطعو الخضرة ديالنا، كنحكو خيزو وال courgette والبطاطا، كل هادو كنحكوهم، والاخرين مطيشه كنقردوها طريفات صغار، والكروم حتى هو كنقردو طريفات صغار. من بعد كنضيفهم وكنشعل، كنقص عليهم العافية باش ما يتحرقوش لينا حتى كتطلق لينا ديك الخضرة الماء ديالها. ما كنضيف الماء، ما كندير والو، كنقص عليها، كنخليها تطيب غير في الماء ديالها، كنقص عليها حيت الا جهدتي عليها تحرق لكم. المهم من بعد كنهزو الكاميله كما شفتوها، كنديروا فيها الماء وكنديروا شوية الملح وشوية الزيت. سمحوا لي البنات على الضجيج، راه الاشغال هنايا حدانا، داكشي علاش كيجيني الضجيج في la vidéo ديالي، في كاع في الفيديوهات ديالي، حيت كاينين الاشغال هنايا مورانا. هنا كنضيف شوية ديال الجلبانه. هنايا من بعد ما تسلقات لينا ديك المقارونيه، انا كندير اما سباغيتي اما هادي، المهم راه عطا الله الانواع ديال المقارونيات. هنايا غادي ندير معكم sauce béchamel اللي كندير فيها معلقه كبيرة ديال الزبدة وجوج معالق ما عامرينش، المهم ديال الدقيق. من بعد كندوبو ديك الزبدة، من بعد كندير دوك جوج معالق ديال الدقيق وكنحركوهم بهذاك، هزيت هذاك ديال الطراب حيت كيجيني ساهل باش نجبد الدقيق من دوك القناتيم، حيت عندي الطراب اليدوي ولكن قلت حسن هذا حيت كيجيني صغير كنتحكم فيه، وهاد الكاسرونه هي اللي جاتني صغيرة الصراحة، جاتني صغيرة وعندي كاسرونه كبيرة عليها، ولكن ما قلت ما فياش، خليه ماشي مشكل قرب يطيب. هنايا كنهز ديك المقارونيه بعد ما تقطرات، درتها في هاد الكاسرونه هادي، هاد المقله هادي، حتى هادي جاتني صغيرة، المهم صعوبة باش حركتهم. هنايا درت شوية الملح، شوية البزار، ال sauce béchamel، كنحركوه ما كنغفلوش عليه صراحة باش ما يتلصقش لينا من القاع الكاسرونه. هي راه ماشي كاسرونه كتلصق، ولكن راه الدقيق راه واخا كيتلصق. هنايا من بعد ما طفيت عليه ضفت فيه شوية ديال البيشاميل محكوك وشوية ديال الفرماج الاحمر محكوك، ودرتو في ديك ال sauce béchamel باش تجيني شوية معلكه. هنايا من بعد كنديرو شوية في القاع ديال ال moule، من بعد كنضيفو ديك المقارونيه مع الخضرة، وفي الاخر غادي. نديرو فوق منه sauce béchamel هكا كما كتشوفوا، مخلط مع فرماج حمر وهذا والموتزاريلا. هنا من الفوق من بعد غنرشو شوية ديال الفرماج الاحمر. انا رشيت شوية حيت عندي الدري صغير ما كيحملوش، ما عزيزش عليه الفرماج، ودرت غير شويه. اصلا راه درتو في البيشاميل من الاول. هنايا من بعد كندخلوها الفران، كنخليوها حتى كتحمر وكنخرجوها. هي كيف كما كتشوفوها، هي كيفاش كتجي محمره، كتجي زوينة رائعة بزاف، والله العظيم المذاق ديالها رائع بزاف. جربوها وتفكروا هاد الهضرة اللي قلت لكم. المهم اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. كنقول لكم السلامة عليكم البنات حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.